L'ANEF, Administration numérique des étrangers en France. هاد la plateforme اللي تحطوا فيها الدوسيات تاعكم تاع ال régularisation. معكم سامي Consulting كيما العاده، ديما الرسمي مع سامي. اسمع لي مليح، كيما راه على بالكم depuis quelques années كاع les demandes تاع titre de séjour ولا renouvellement ولا اي حاجه تفوت على l'ANEF، هاد la plateforme اللي كرياوها، يعني تحط في انترنت. بصح كاين مشاكل كبار، souvent كاين un bug informatique في هاد la plateforme تاع l'ANEF. Alors les bugs كي دايرين، soit تولي تحوس على la situation تاعك ما تلقاهاش، ما تلقاش حاجه اللي تخصك انت، c'est-à-dire راك في autre حاجه واحده اخرى. Soit مثلا تروح تعمر واحد البلاصه تلقاها ما تنجمش تعمرها، grisée يعني. Soit تبغي تكوشي حاجه تاني كيف كيف. المهم واش دير في هذه الحاله؟ ما غاديش تقعد تفرج في ال dossier تاعك و ça y est وتقارع. عندك زوج تاع les possibilités. اول حاجه نجمو تكونتاكتيو ال service تاع l'ANEF، يعني في هاد l'espace ANEF كاين واحد البلاصه تقدر تراسلهم فيها، وما تنسوش تزيدوا les copies d'écran تاع ال bug هذاك اللي صرا لكم وتشرحوا، قال انا هذا المشكل تاعي، واش صرا لي، كيفاش ندير. الا كان l'agent qui s'occupe de la maintenance ولا ال support يريقل لكم المشكل صح. الا المشكل ما تريقلاش، تبعت ال dossier par lettre recommandée avec accusé de réception la préfecture ولا sous-préfecture وين راك ساكن، tout en expliquant في بريه explicative واش صرا لكم، ال bug اللي صرا لكم مع l'ANEF، وباللي دخلتوا وبعثتوا l'ANEF باش يدخلوا وال problème ما تريقلش. و bien évidemment خاصكم les copies d'écran تاع la réponse تاع l'ANEF وتاع ال problème تاعكم initial. كاع تريقلوا باذن الله. السلام عليكم.